قداه زرت من دولة خويا؟ في سمانة واحد خمس دول في وين؟ سمانة. سميهم لنا. طليان، فرنسا، la Suisse، ودخلت l'Espagne. هاي الهضرة و Genève، la Suisse. Genève، la Suisse. خمس دول خاوتي في سمانة. بلجيكا ثاني، رحت بلجيكا، بروكسل رحت. الله يبارك اخويا. ورحت Anvers. هاي الهضرة، هاي الهضرة الشيخ. Anvers. وكيف حكايتك مع هاد الغربة خويا؟ مليحة، عيانة، تعباتك، تعبتها؟ والله غير تعيا شوية اليامات الاولين، بصح من بعد bien، تلقى راسك زعما خير من البلاد، bien. هكذا. عندنا سردينيا. تفضل خويا. والله غير عيطت للسيد هذا، واحد كيما نقولوا احنا صاحبي و bien منها سما confiance. حاكم سطايفي هو. هيا. حاكم réseau هو واحد عنابي، هذاك عليه البلايص والعنابي عليه يخرجهم. هاي contacté تو، لاباس، bien. عيط لي، عيط له شفالها جوي الخميس week-end، جوي 10 تاع الليل ولا هكذا، قبل العيد الكبير هذا اللي فات بواحد السمانة ولا. عيط له، قال لي premier jour ولا deuxième jour تاع العيد تخرجوا. سما كنت مدير في بالي سمانة، مازالت لي سمانة ونخرج، سما توجد روحك bien منه. قول لي. الغدوة. قول لي يا معاذ، لو كنت يعني كنت موجد دراهم وكنت خدام، يعني كيفاش لميت هاد الدراهم هذو؟ والله غير كنت خدام انا، عامر، jamais قعدت يعني، والله toujours خدام bien. Jamais قعدت، والله اللي يعرفوني ما على بالهم. خدام ونتحرك برا ثاني منا. سما الباكي كاين معاذ. الحمد لله، والله غير الحمد لله، bien. من البلاد وكاين الحل يا خويا، قول لي. والله يا عامر، يا l'euro غير كيما نقولوا احنا استعملنا في بلادنا قبل ما نجيو l'Europe، خدمنا به في بلادنا قبل ما نجيو l'Europe. مليح. والله غير في بلادنا. هيا bien، هيا. هيا عيط لي السيد ويتكب الخميس، الغدوة الجمعة عاود لي، قال لي الغدوة تخرج. بالجمعة عيط لي، قال لي الغدوة السبت، قال لي تطلع العنابة، قال لي الحد صباح تخرجوا. قلت له مانيش واجد ومنا ومنا. قال لي تحب تخرج ولا تخلي لي الدفعة هذيك تاع premier jour تاع العيد؟ قلت له نخرج خويا، قلت له نخرج قبل العيد، ما نروحش نهار العيد انا. الغدوة بكرت، نشفى لها بالسبت، بكرت صباح جوي 7، والله نهار هذا complet درتو 3 ولا 4 تاع العشوة، فرست اموري، لايمت صوارد، شريت عفايس منا. جاني طفل صاحبي هذا، جات واليا بالطوموبيل، ورحت زاد داني قضيت عفايس منا، زدت هزينا واحد اخر صاحبنا من سطيف، خرجنا العنابة، مشينا جوي 4 تاع العشوة ولا 7 ولا، وصلت العنابة، لحقنا، رحنا تعشينا، زدت عقبت قدام زوج صحابي عنابة، تعشينا كيف كيف من حتى نعيط لي السيد، عيط لي السيد، قال لي اهبط وحدك، قال لي نجي نهزك وحدك، قال لي بعد ما يشوفني. قلت لجماعتي انا، قلت لهم هيا نبقيكم على خير، هاي كيفاه هاي كيفاه، قلت لهم حطوني في البلاصه الفلانيه برك دوك يجيني، قلت لهم حطوني وروحوا. هيا من ثم في هذا كنا قاعدين في عنابه، كنا قاعدين في شابي هذه، هزني من شابي حطني قدام السان تيفي تاع عنابه، حطني واحد ربع ساعة والله، جا السيد هزني، جا هزني السيد داني direct سيدي سالم. نعرفها انا عنابة bien، سما كي راهو يمشي بيا على بالي نعرفها، même من قبل كنت نروح لها بزاف، سما على بالي وراو مديني البلاصة هذه وين، فهمت كيفاه؟ خرج بيا من جهة سطا تاعهم، حكم واحد الطريق هكذا، عرفته طول وخارج لسيدي سالم، داني لسيدي سالم، دار فوضاوي، بيتي في فوضاوي. كي لحقت لقيت واحد سطايفي من الهضاب، ما نعرفو ما يعرفني، كي لحقت ثما وين عرفنا بعضنا شوي شوي، واحد الساعة والله زاد جاب واحد اخر سطايفي ثاني في عمره 19 سنة، بدون تحياتنا ليه. بيدونا واسمه بيدونا. Dédicace. بيدونا صغير في عمره 19. والله كي دخل بدينا نهضروا ثاني من كي شغل خالته جارتنا. سما ولاد خالته نعرفهم، تربيو معايا. المهم 5 تاع صباح والله جا طبطب علينا. المهم في الليل هذيك قعدنا شيخ ومن ما ترقد ما والو، شغل غلفنا القش بالسواشي بسكوتش، لحنا في ال sac à dos. كانت عندي كابا، انا زدت غلفت كابا من الفوق ثاني ب sachet هكذاك، ودخل الماء، زوج سواشي ودخل الماء. كي لحقت الطليان جبت مشمخ مندي. هيا جانا وزنا صباح جوية 5 تاع الصباح. خرجنا عنده سيمبول وكاميو فريقو واحد اخر هونداي ثاني هاز واحد 10 من اللور. ولا هابط هذاك الاول وهذاك ال deuxième للشط، هبطونا قعدنا في الروشيات بعد على الشط بواحد 70 كيلو. ولا قاعدين في الروشيات ونشوفوا في الفلايك اللي راح نركبوا فيهم، نشوفوا فيهم يدوروا في الماء، شو نشوفوا في la marine، نشوفوا فيهم يدوروا في الماء، يدوروا في الماء من 5 تاع الصباح. والله وحنا قاعدين ل9، 9 عيطونا، هبطنا في الشط، ركبنا مشينا واحد 5 كيلو، جوية 9:30 والله خرجنا مشينا واحد 5 كيلو، والله عاودت خرجت لنا la marine، عاود قلبنا للشط، هبطنا في الشط ولينا للروشيات من 10 تاع الصباح. والله وحنا قاعدين قول ل12 والله وباه جانا، خرجنا صباح جوي 12 تاع الصباح بالحد le 1er juin 2025، نشفى لها la date. خرجنا بالحد الصباح le 1er juin. هاي قلت لك مشينا 5 كيلو، عاود قلبنا ل11 والله باش جهزنا من الشط. كذا كنتوا في البوطيات هذا؟ في البوطيات هذوك كنا في البوطي تاعنا، كانت معنا مرا مشلف في عمرها واحد 33 والله، وزوج ولادها، واحد في عمره 8 سنين وواحد في عمره 12 سنة، وكنت أنا ومعايا زوج سطايفية وربعة قسنطينية وال guide في 10. والفلوكة الأخرى؟ قلت لي الفلوكة الزوجة. والفلوكة ال deuxième فيها قداها؟ فيها سبعة قسنطينية وفيها زوج، فيها ثمانية قسنطينية وزوج عنانبة، ال guide وواحد آخر. هيا 11 تاع الصباح خويا خرجنا نمشيو حنا والفلوكة هذيك، شغل خرجنا نمشيو مع بعض، مشينا شغل الجو مليح، البحر calme bien منا، حاطين هذيك هي انا بنواظر طالق la taille متكسل شيخ ومن درت مع ال guide، قال لي واش الحالة؟ قلت له وي مليحة، قال لي اي مليحة، قال لي مازال دوك تشوف دوك تشوف. انا حاطو يخلع فيا، من بعد شفت صح. هاي خرجنا نمشيو خويا، مشينا واحد قداش كاينة 240 كيلو، مشينا نقول واحد 110 ولا قول النص، مشينا نقول النص، الفلوكة ال deuxième طاحت en panne، شغل l'avant ما تمشيش، تعقب arrière تمشي غير l'arrière. كيفاه نديرو كيفاه نديرو؟ ال guide تاعنا قالو باللي راه عليا الحال، سما يمشي بالوقت côté تاع الطاليان مني على بالو باللي راح يطلع البحر، كنا نريح معاه زوج سوايع والله يطلع عليه البحر ال côté الاخر، ما عنده ما يدير له. يسمى ما انتم كنتوا تمشيو مسامين بعضكم وديماريتو؟ خرجنا مع بعض، خرجنا زوج فليك، واحدة من واحدة من مع بعض. يسمى كي لحقتوا ال large يعني الفلوكة الزوجة يعني كيما نقولوا طاحت en panne. طاحت en panne وما نقدروا نجروه، ما نقدروا نديروا له والو، العباد نطلعوهم معانا تتقلب بينا احنا، ما تقدر دير لهم والو، تقعد معاهم تموتوا في زوج، تقدر دير والو. دنق ال guide تاعنا قالوا بلي البحر راح يطلع عليا، قال لهم ما عندي ما ندير لكم الله غالب. هاي جبد ال baïonnette. سيف. سيف. يا حافظ جبد سيف. جبد سيف ال guide تاعنا هذا. هاي كي جبد السيف قدم قدام الفلوكة، قال لهم واحد ما يحط يدو، واحد ما يصوتي، ما دير والو. تسمى تاع اللي يحط يدو يحشالو يضربو معاه. والله غيضربو يحشهالو، قالهم اللي يحط يدو نحشهالو، خاف يصوتيو عنده. موتور 40 40، خرجنا في بوطي. قالوا لي حط يدو نحشها له، قدم قدام الفلوكة، قال لل guide ال deuxième، قال له اطلع، والكارطيه يخدموا مع بعض في زوج guides ولاد عنابة. قال له اطلع، طلع معنا ال guide deuxième، ثم démarra، قال لهم كي نلحقوا والله نلقاو كاش بابور انا نسينياليكم. السما. خليناهم يابسين في بلايصهم. اه مساكن. الله. سمعتوا فيهم. الله غير خليناهم يابسين زورك في بلايصهم، خليناهم في 8، ماتوا 3 من بعد disparu 8 ايام. ماتوا 3 ومنعوا 5. هذوك تاع قسنطينة. قسنطينية ما سمعوا بهم، غاشي كل سمع بهم، 3 قسنطين. هذه الحكاية سمعت بها، حتى هذاك اللي كان حارق في الروض تاع الطياره، ايمن هذاك، وقالوا لي حارق. اه، اللي حرق في ronde تاع الطياره، عام قلبوها، وقسنطينية ذا قلبوه، ودوكا جا معانا في الفلوكة ال deuxième، ما ماتش، منع من الخمسة هذوك. disparu. من الخمسة هذوك منع اه. disparu 12 يوم هذوك. ديسباراو 8 ايام هكذاك، تكروازيو مع بابور تركي. يا اخي من ثم سينياليو la marine تاع الجزائر، جاو داوهم تاع جيجل. شفت الفيديو هذاك تاعهم، يعني بصح شفت انا الموت هذوك رميهم في البحر، ما شفتهمش معاهم داخل. هذوك قال لك صوطاو، قال لك صوطاو ما قدروش، والله غير قال لك صوطاو ما قدروش، زوج خاوه. يا الله. ملي ماتوا 3، كاين زوج خاوه، واحد منهم اعمى طالع زعما يداوي، وخوه ماتوا، ومات واحد اخر. هاي قلت لك بقات لنا 120 كيلو هذيك، خلاهم هكذاك، démarra، يمشي يمشي يمشي، طاحت علينا الظلمات، 8 9 تاع الليل. بصح ال guide تاعنا خويا، اقسم بالله، الله يبارك، قسما بالله يمشي مغمض عينيه، مغمض عينيه. شتو شي يقول لك راح يصرى بعد 50 60 كيلو يصرى لنا، صح يا عامر؟ اقسم بالله هذاك بلاصتو في البحريه، الله غا في البحريه. يا قسما حافظ. بالله، اقسم بالله يا عامر، قاريه قارية البحر، كان عايش في باري، متزوجه، ربي يطلق سراحه ان شاء الله، ناس ملاح، ناس ملاح بزاف يا عامر. malgré دار ال geste هذيك تاع الله غالب، يموتوا 8 وما يموتوش 20، صح ولا؟ والله ما ما نعرف. عنده ما يدير، قال لهم زعما نجركم ما نقدرش، قال لهم كون خاصكم essence نمدلكم، قال لهم رايح يطلع البحر فهمت كيفاه؟ سما الله غالب، جهدو يصوفي الفلوكة تاعو وفيها ولاد ومنا، اي ناس ملاح تاع الصحة عامر، ربي يطلق سراحه ان شاء الله. جاسم هم يعرفوه من سيدي سالم، او كان عايش في باري وقلبوه، ودوكا جاي قالبنا هو، ربي يطلق سراحه ان شاء الله. اي مشينا، قالنا عامر، قالنا البحر، قالنا كنا نريحوا معاهم، قالنا côté تاع الطليان، قالنا يطلع علينا بزاف. مشينا مشينا مشينا، هيا خويا ويطلع البحر 40 كيلو الاخرى كيما قالنا، والله غير كيما قالنا، قالنا 40 كيلو الاخرى، قالنا ويطلع علينا البحر، قالنا يلحق بينا، parce que شغل قارينا مع ذوك شويه، واحد النص ساعه، 20 دقيقه، وهذاك هو الوقت اللي كان يقول له عليه. تسمى كون قاعد معاه زوج سوايع، ولا طلع علينا 40 كيلو، قاعد معاه زوج سوايع يطلع علينا 80 كيلو الاخرى، و80 كيلو الاخرى تغرق خويا، ما توصلش. شفت وين كان يخمم؟ شفت وين كان يخمم؟ هذه اللي كان يخمم لها هو، عليها démarra في وجوههم وطلع ولحقنا، فهمتني كيفاه؟ وكي لحقنا قلنا 40 كيلو الاخرى، دنقنا 40 كيلو الاخرى، تقلب البحر كيما كان يقولنا خويا. شت نتقاطروا، الفلوكه لداخل قاعدين فوق الماء، الفلوكه قدام فيها لداخل وين تقعد فيها قول واحد النص متر ولا نص متر، هذيك معمره، نقطعوا في ال boîte نتاع l'essence ونفرغوا في الماء. اي تشوف كيف طلع البحر، يدخل الماء منا ومنا في الجناب، والفلوكه تخبط ب l'avant تاعها، الماء كل يدخل لنا من الجناب، نتقاطروا نتقاطروا، البرد في الليل، يابسين شت في بلايصنا هكذاك. وال guide هذاك موش راقد 24 ساعة، وكمل معانا ويكسر في ال vague gauche droite، وكمل وكمل وكمل، والله غنوصلنا خويا. عليها قلت لك الله يبارك، اقسم بالله. كارثة بصح، مأساة هذه يا خويا، أنا على بال كارثة هذه، الله اسمح لي، كيما ما عندك ما دير، على كل حال تدي صاحبك وتخلي الناس يموتوا يعني. ما عندك ما دير. ها سما من بعد كي لحقنا، الهضرة اللي كان يهضر لهم فيها لقيناها صح. سما الله غالب. قال لهم كون 40 كيلو، 50 كيلو، قال لهم دوكا كابل ونجركم معايا normal. قال لهم 120 بزاف، وقال لهم راح يطلع هو زعما كي يقول لهم هو راح يطلع البحر ومن يديروا في بالهم شغل باه ما يركبهمش او يتمسخر بيهم، فهمت كيفاه؟ حنا لحقنا كيما قلنا، كيما لقيناه صح. سما واش راهو يهدر السيد؟ قول لي معاد، يعني كان قادر تصرى عليكم ثاني، كان قادر يحبس البوطي تاعكم ويسمحوا فيكم. شتا عمر كيما ديمارينا نمشيو 50 60 كيلو الاولى، الفلوكه ال deuxième، ال guide اللي طاحت en panne، ال guide تاعهم صغير، خرجه تاعو الاولى في عمره 24 ولا 23. نمشيو 60 كيلو الاولى، ال guide تاعنا كبير في عمره 34 ولا 35. جاسم نمشيو 50 60 كيلو الاولى، نمشيو bien عادي في زوجه. وش يقولنا؟ قالنا وهذا دوك يطيح en panne، وطاح صح. اقسم بالله عامر ما قالها لناش خطره ولا زوج ولا ثلاثة. قالنا هذا تفرجوا تفرجوا، شغل سابقنا بزاف، شغل كيما نقولوا احنا عاصر كلش، مفورسي الموتور، فهمت؟ وحاطه هذيك هي، هز يديه ويشطح. اي قد قد مقلعين. نقول لك حاجة عامر، قد قدها، اقسم بالله خارج تقول هذا او رايح cortège، والله يضحك عادي جدا. سما مبالعين كما نقولوا. اقسم بالله قالنا تفرجوا تفرجوا، قالنا هذا يطيح en panne. قالها لنا واحد trois fois والله، وطاح صح، parce que guide تاعنا شغل كان يمشي régime bien، يعصر يطلق هذاك جابو، نقول لك شغل الماشي سابقنا بواحد الكيلو، والله عاصر كل شيء، فرصة الموتور قعد. كارثة خويا. ايوا من بعد؟ هيا لحقنا للطليان، لحقنا جوية 10 تاع الصباح، 8، 9، حقنا نتقاطروا يابسين، نتقاطروا واحد البرد موش normal، يابسين في بلايصنا. كبينا l'essence اللي بقى، شعلنا الفلوكة، سخنا bien، خرجنا في واحد الجزيرة عمار، شت ثم في الشط غير الفي تاع رصاص و les bombes، بلاصة يتيريو فيها، فهمت كيفاه؟ تاع عسكر. هيا شعلنا الفلوك هذيك، سخنا bien، بدلنا قشنا وخرجنا نمشيو في الجزيرة هذيك. امشي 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 يا عامر، قداه 7 سوايع وحنا هاملين فيها. نروحوا l'avant نلقاو بحر، نروحوا à gauche نلقاو، كي نروحوا à gauche قداه نمشي واحد 10 كيلو ولا نزيدو نطولو نلقاو بحر، نزيدو نوليو à droite واحد 10 كيلو ولا 20 كيلو، نطولو نلقاو بحر، l'avant، l'arrière، 7 سوايع حنا ما لقيناش خرجة جزيرة، حتى نجيو هزونا بالكوبتر. شافونا، ما كيفاش شافونا ما نعرف، parce que كاين ثم رادارات ومنا ثم باينة بلي كاينه كاميرا. ثم هزوكم بالكوبتر؟ ها هزونا داونا لل centre عامر، عطاونا كلش، كلينا bien، قش، يعطي كلش كلش، بيجاما اللي ترقد بها ويمدها لك، يمد لك drap جديد، مطرح جديد، مخدة جديدة، يمد لك صابون، الفطور تاع الصباح، الغدا، العشاء. قلشوني. لحقنا. قلشوني. الله غير كلش جاي فيا كالياري. ان شاء الله ان شاء الله ربي يعفو علينا نحبسوا الدخان. ان شاء الله. ان شاء الله. قلت جاي في كالياري. هاي دخلونا منا الغدوة هزوا les guides، parce que كانوا معانا حنا في الفلوكة ربعة ثاني قسنطينية، صحاب الاخرين disparus. كي لحقنا direct سينالوهم وداوهم، حكاو لهم الحكاية، قال لهم هاي كيف هاي كيف. الغدوة من ذاك direct جاو هزوا الزوج guides، ال guide تاعنا وال guide الاخر، هبطوهم direct. الغير غدوة جاو هزونا حنا، هبطونا السونترال تاعهم الكبيرة، هزونا للسونترال. شوف جابونا من 9 تاع الصباح ل 12 تاع الليل، والله تحقيق بالواحد، عقبونا في 6 ولا في 7. شن هي الغدا؟ جابونا البيتزا، العشاء جابونا الروز، الدجاج، كلش. وشني تريحتهم في البيرو تقلق من 9 تاع الصباح ل 12 تاع الليل. وطلقونا، عاودوا قلبونا لل centre، les guides هبطوهم، parce que الايامات هذو كانت مازالت ما بانتش الفلوكه. احنا لحقنا يومين الاولين ولا في الطليان، الفلوكه 8 ايام باه بانت. وكيف عرفوهم باللي هما les guides؟ كيف عرفوهم؟ قسنطينية، صحاب الاخرين les disparus، داوهم سمعوهم، قالوا لهم هم les guides، قالوا لهم direct. يا اسمح لي، سمع هذوك اللي حكموهم نقذوهم هذوك سما. عاد طلعوهم من ثم الطليان. اللي نقضوهم. اه. وناهم اللي خرجوا disparus. اه، اسمح لي دوك، اسمح لي، كيفاش عرفوا باللي هذوك هما les guides؟ Les guides كيف تاع الطليان، كيف عرفوا باللي هذوك هما les guides؟ حنا في الفلوكه تاعنا كانوا معانا ربعه قسنطينيه. راك معايا؟ والفلوكه disparus كانوا كامل قسنطينيه، الربعه القسنطينيه اللي كانوا معانا. سما صحاب الاخرين ولاد كارطيهم. فهمتك. كي لحقوا سينيالاوهم direct، سينيالاو ولاد كارطيهم، قالوا لهم هاو ال guide اللي جابنا وهاو ال guide اللي كان جايب صحابنا ويطاحت en panne وانا خليناهم ثم، وهاو قدام نزلنا في GPS داو les guides. فهمتك. قلت لك سمعونا احنا قداه جابونا من 9 تاع الصباح ل 12 تاع الليل والله، وطلقونا قلبونا لل centre، قالوا لنا ما نمدلكمش parce que اللي قبلنا واللي ورانا اللي دخلوا يومين 3 ايام في ال centre يعطيك ال kit تخرج يومين، même pas، ما تطولش، يومين 3 ايام يمدلك. احنا ضاربين ثم سمانه، قالوا لنا ما نطلقوكمش حتى نتشارعوا معاهم، تحضروا للشرع، تحضر للشرع يقدر يهبطك لل dépôt. هكذا. كيفاش نديرو؟ شفت واحد التونسي هكذا تفاهمت معاه من قال لي نخدم لك kit. كيف تخدمو؟ قال لي نخدمو لك كيما تاعهم فوتوكوبي. قلت له انا في سبعة، قال لي تخرجوا زوج نخدمهم، قال لي الغدوة نخدمهم لهم، قال لي تخرجوا زوج ونهار deuxième يخرجوا زوج ونهار troisième يخرجوا ثلاثة الاخرين. قد خدموا لك هذاك ال kit هذا؟ قالنا 150، عطيته 120 والجماعة سلكوه 150 150. غاي يسلكنا يا حبيبنا هذاك، خدم لنا ال kit دا، صورنا في appareil اللي جاية في la gare، شايفها معاه. كاينين. اه، صورنا ثم في la gare تاع كاليار. كي خدم لنا ال kit، la photo دارها تاعي normal، nom prénom faux، مو مشتاوي. فهمتك. parce que في ال centre كي بصمت وعطيت لهم كلش صحيح. هيا خرج واحد قسنطيني شرا passeport اللي معانا، ما خدمش kit، شرا passeport تاع واحد شراها ب 200. هيا خرجوا زوج، خرجوا ثلاثة صحاب قسنطينية، خرجوا من الأولين، والغدوة خرجنا احنا في ثلاثة، وبعدها واحد بدون هذاك شغل ما لحقوهش الصوارد، خدم له ال kit وما لحقوهش الصوارد، تسمى خليناه، خرجنا احنا قبله، هو الغدوة باخرج ما لحقوش الصوارد باي يسلك تونسي. خرجت انا واكرم هذا من الهضاب سطايفي، خرجنا انا وياه. جماعة ركبوا من كالياري ثم قريبة برك من ثم، ركبوا من ال port، ركبوا في البابور عبار هذه. ما ركبناش من ثم، رحنا طلعنا من كالياري في train واحد 5 سوايع مشي والله، طلعنا حتى البلاصة هذه واسمها أولبيا، فيها port ثاني. هاي طلعنا الأولبيا هذه، قعدنا فيها واحد الساعة ولا، من أولبيا قدمنا لل port ثم، شرينا ticket ثاني تاع العبارة ب 60 اورو، ثم ال billet وحد ال billet وحدها واللي خدم لنا تونسي وحدها، سقام لنا كلش في 160 ولا. قدمنا، جبت له ال kit قراه منا، جبت له ال billet سينياليها منا حل، قال لي يعقب. حكمت قلبي انا ثم، قلت له فاق لي والله غا عقبت انا الاول، زاد عقب الطفل صاحبي. ركبنا على 10 تاع الليل في العبارة هذيك حتى نابولي، ايه بعيدة. مشينا على 10 تاع الصباح، على 10 تاع الليل وصلنا على 7 تاع الصباح. اي بعيدة من سردينيا حتى روما ولا نابولي، ليلة كاملة وانت تمشي. حقنا جوي 7 تاع الصباح ولا 7:30 ل9 ل10 هكذاك شغل، فطرنا، شرينا حوايج، قعدنا منا 10 والله هبطنا الميلون، هبطنا الميلون، قعدنا واحد اليومين. من بعد درت contact انا مع واحد صاحبي، قال لي روح على الطريق هذيك، وهو ثاني دار contact مع صاحبه، قال له روح على طريق اخرى. حنا في ميلون، هو يقول لي نروح وكذا وانا نقول له نروح وكذا. واسمها البلاصة هذيك اللي جاية تاع جهة نيس، يا ربي، اللي تدخل من الطليان لفرنسا، نسيتها، حدود، نسيتها والله غير نسيتها يا ربي. حدود بين فرنسا والطليان، يدخلوا على الجبل، فانتيميليا. فانتيميليا، بارك الله. فانتيميليا. الاخر قال له صاحبه ارواح على فانتيميليا، وانا قلت له نروحوا على طورينو. ما تفاهمناش، تفرقنا في ميلون ثم، في la gare تاع ميلون تفرقنا على 10 تاع الليل. ولا هبطت انا لطورينو في FlixBus ال vert الكبير هذه. من ميلون هبطت لطورينو، مشيت واحد 5 سوايع ولا. وصلت لطورينو، قعدت ثم قول 10 تاع الصباح ولا، قدمت la gare تاع طورينو، شفت TGV على قد على 11:30 تاع الصباح، طورينو باري direct، الله غير direct 4 سوايع. قدمت la gare، جا TGV، سرسبت منا، تعرف، ركبت، démarra TGV، ما يحبش مرة من طورينو باري، در بيا 4:30، 5 هكذا. وحبيبنا الاخر صاحبي وفي الجبل مشى يومين، ومن بعد حكموه العسكر، عاودوا قلبوه للطليان، زاد بيت ليلة garde à vue. وانا 4 سوايع من طورينو لباري direct، لحقت الباري في الليل. déjà لحقت ثم، دي قبل ما نلحق déjà، والله يا عامر ما نكذبش عليك، ما عنديش انا زعما famille لهنا ولا في l'Europe complet. وحدك. عندي صحابي، والله ما عندي فاميلة والو. ياك ذا خير. لحقت والله ما عيطت الواحد، اقسم بالله غا عيطولي، والله غا عيطولي كي جا TGV هذا باري. Déjà قبل ما نلحق الباري دز لي السيد l'adresse، كثر خيره، قبل ما نلحق دز لي، قال لي تهبط في la gare du Nord، la gare du Nord، قال لي احكم le RER. هبط ثم، هبط تايه ثم الغاشي، باري هذه عقب عليك منا من افغانستان، منا كحلوش تحت كرعيك هندي، من هي جابوني، يغليو يغليو. افريقيا اللعينه ثم باري. اقسم كحلان ما يخلصوش، تعقب عليك مرا وراجل، هي poussette deux places وهو poussette deux places، وثلاثة ولا أربعة معلقينهم في ظهورهم، يجريو بزاف بزاف. قالوا لي يسلكوا عليهم. شو هذا؟ قالوا لي ياه ما يخلصوش باري ديك. دوك تزيد لها عام عامين تولي ما تشوفش واحد ابيض ثم، والله ما تشوفوا. شوف l'équipe nationale تاعهم برك. ليون bien، ليون صغيرة وكما نقولوا احنا تشوف فيها القور من. يبيعوا ثم، تشوفوا يبيعوا واش يبيعوا، تحير انت، راس تشوف راس تاع قرد حاطو يبيع فيه، سبحان الله. يبيعوا كلش. تحير ريحة الجيفة. والله الكبوب عادي في الهقار تاع قمت تشري كبوب يشوي فيه ثم، عادي جدا. حاط بروشيه تاع كبده، مطارق شوية كبده حاط. كلش، خبز على برا، كي السوق كيما الاسواق تاع افريقيا هكذا. افريقيا اللعينه. اقسم بالله لحقت ثم، هبطت توالي السيد، قعدت معاه واحد اليومين ولا، بعد هبطت ليون، قعدت مع جماعة ثاني صحابي، قعدت معاهم واحد السمانة ولا. بعد عاود عيط لي تاع باري هذا، قال لي ارواح، عاود هبطت توالو، قعدت عنده واحد 10 ايام. والله يا عامر ما زاد علي كلمة، والله ما زاد علي كلمة. شغل السيد هذا من البلاد نتعامل معاه bien، كثر خيرو. كي طلعت سمعوا بيا باللي طلعت، جماعة عيطولو، قالوا له عندك وجيت ولك حبيبنا علي انا. وانا نسمع ثم هزو، قال له normalement، المهم سبو طيح له منا، قال له واش دخلك تا، شوف غاشي تاعنا برك تحير. رحت قعدت عنده 10 ايام خويا، ومن بعد جاي هابط للبلاد وقعدت خويا وحدي. شكون يخليك المفتاح؟ عشك واحد ما يخليه لك في البلاد، ما يخليه لك، شحال يخليه لك انا وحراق. والله غرق خليه لي بالمفتاح عامر، قاعد à l'aise، يحاول فيا يريح، ما حبيتش نريح. شغل قعدت عنده ايامات bien منا. شغل تلاقيت معاه كيما كنت نتلاقى معاه في البلاد وصافي. فهمتك. ودوكا انا في Anvers، انا في بلجيكا. ودوكا طلعت Anvers. اه، دوك طلعت Anvers. طلعت قبل ما نسكن فيها، كي كنت في باري ثم توالد طفل صاحبي هذا، كان عندي واحد صاحبي عنابي ثاني ساكن في بروكسل، طلعت قدامه قعدت عنده 3 jours ولا 3 jours. هذه شغل درت بلايص هكذا، شفت Anvers هذيك. Anvers هذه بعيدة على بروكسل، نقول واحد الساعة، نص ساعة، même pas في train. اي كبيرة Anvers بزاف ها. هكذا. ومليحة باهية خير من بروكسل. صح. قعدت عند طفل صاحبي العنابي هذا 3 jours والله. هذيك ومن بعد عاود. هذيك هي البلاصة المليحه في بلجيكا. Anvers مليحة، اه مليحة. الله غير باهية. مليحة مليحه، قول لي. قلت لك من بلجيكا عاودت هبطت لباري، قعدت واحد السمانة ولا، من ثم direct عاودت طلعت Anvers، كريت ثم direct، ثم قعدت ثم، ما نزيدش نتحرك. بقد راك كاري يا خويا ثم هادي؟ راني كاري ب6 شهور عامر دوكا، عندي واحد شهر، même pas شهر، شهر ونص. قداه كاري يعني chambre؟ 200. مليحه، 200 مليحه. 200 في ليون لا باري كيما هذه تلقاها ب 300. مليح، راك خدام؟ دوكا راك خدام؟ والله غير مزال عامر، ساعة هذه ما كان والو، الواحد شني او يتحرك منا. Anvers عندها port كبير، عندها port كبير بزاف، صح. صح، سما 6 شهور مازال ما لقيتش. معروفة. معاه. والله غير مزال عامر، انا نتحركوا منه خلاص. شوية. و métier، عندك métier كيما نقولوا واش من؟ عندي يا نخدم آه. واش ال métier اللي عندك هو؟ والله غير نخدم عامر décoration، placo-plâtre، les façades تاع الحوانت، l'Alucobond هذيك، faux plafond démontable، زجاج، بيبان، طواقي PVC، نخدم بيها. مليح، عندك les سميتو. panneaux publicité هذوك، شنو هي، انا معاها بالشوي وخلاص. عندك métier ات ماشي métier. اه عندي ياك، شغل décoration هذا داخلين فيه حوايج بزاف، باركي هذاك تاع الارض يركب في الارض هذا. وقول لي دوك انت كي ماكش خدام، يعني وين راك تصرفها مع وين؟ l'Europe غاليه. والله غير نتحركوا عامر منا، وكيما نقولوا احنا الواحد خلى شوية نتحركوا بيه بيا. كما طلعت شويه. تعود لهنا شت ماكله وشراب ولبسه ومنا ومنا، الامور هذو كامل متحرلكش فيهم، دار برك هذا مكان، شت وين تروح في الليل تحط راسك ترقد، لا ماكله وشراب، كل يوم تلبس l'original، كل يوم تلبس غير جديد، والله غير جديد، كل يوم تلبس بدري جديد، تيكي شت تيكي، والله غير تيكي. اقسم بالله، دار شت وين تروح في الليل تدوش وترقد برك، هذا مكان، ترقد به صباح تنظم reposer bien، تقدر تزيد تتحرك، فهمت؟ صح، مليح مليح مليح. وتحوس على خدمة كيما نقولوا، تبذل مجهود باش تروح تلقى خدمه، تحوس يعني تشقى تسعى. والله غير موصي جماعة شغل جماعة اللي نعرفهم هبطوا en vacances الكل في البلاد. فهمت كيفاه؟ فهمت. تسمى عندي واحد officiel، تسمى نستنى فيه يطلع برك، فهمت كيفاه؟ تسمى هذا شغل عنده اونغار لهنا ثاني يخدم démontable ويخدم يبيع السلعة تاع ال placo، فهمت كيفاه؟ فهمتك. اه سطايفي هو. مليح، يخدمك ان شاء الله. اه هاو vacances كي يطلع ان شاء الله نبداو معاه. على بالك اخويا معاذ، على بالك الدراهم اللي تطلعهم، واش تطلع مليار تصرفوا. طلع مليار تصرف هو. لا غير طلع مليار تصرفوا، يسمى الدراهم مستحفظ عليهم قدر المستطاع كيما. بصح سامحني، شت كي تكري يا عامر، نخرج برا اقسم بالله الف ما عنديش، وناكل ونشرب ونلبس و bien، قسما بالله. رزقك هذاك رزقك. والله غير قسما بالله ما تحرلكش في ماكله وشراب ولبسه، هذو كامل والله ما تحرلك فيهم مرة، دار برك هذا مكان. صح. والله هذا مكان. مليح مليح. هذا مكان، انا معاها بشوي وخلاص، يسلكها ربي. عجبتك Anvers ما عجبتك؟ اه مليحة، لا انا تجي تشوف l'Europe صح خير من فرنسا عامر، والله غير خير. ليون باري ما كان والو، دور من كحلوش، دور من عربي، ما تروح تشوف حوايج جدد بزاف في بلجيكا وتطلع من ال côté الفوقاني تاع الالمان. صح. والله. مليحة مليحة، ربي يوفقك ان شاء الله، دوك تلقى خدمة، دوك تحسن الامور شوية. ان شاء الله، ان شاء الله، الواحد يبدا يخدم برك. وش هو ما تبقاش تصوتي من بلاد لبلاد، واللي صاحبك اللي في باري يقول لك روح تروح عنده، واللي في اسبانيا يقول لك روح تروح عندي مع روح. هكذاك جبتها الضربة الأولى، والله هكذاك. تبعهمش، لا تصرف الدراهم كامل على ال transport. صح، انا ما كنت منسلك والو عامر. على بالك TGV. بلي الاورو هنا هو غالي على البنادم هنا، قيمته اكثر من البنادم هنا، الاورو هنا. l'euro، واه. انا نقول لك، على بالك والله غير تشومر كي يكونوا عندك دراهم، ومن بعد كي يكملوا لك هذوك الدراهم تولي بزقه بزقه، تشوفها اورو في الراي بالك اورو. صح، مليحة مليحة، تتحرك يا عامر، تقعد. لازم. والله. تتحرك، لازم. لازم، والله غير لازم، اقسم بالله لازم، واحد ما يعطيك. ما كاينش اللي يمدلك. والله ما يمدلك واحد. اي، الخدمة تولي عندك programme، تنوض الصباح تروح العشية، فاهم، تنظم حياتك شوية. اه صح، والله صح، فرنسا هذيك ثاني ما كان والو، ما بقاتش مرة. اسمع، يبدا يكتب، تكون خدام، الجيب يبدا يتعمر، بوباك يبدا يتعمر، يطلع لك ال moral، فاهم، يوليو عندك طموحات، اهداف، تحلالك. والله غير تحلالك، صح تحلالك bien، والله غير تحلالك بزاف. ايه، شوية وخلاص. وكي واش من لغة عندك؟ واش من لغة راك تتكلم ثم يعني في بلجيكا؟ بلجيكا نص يهدروا لغة تاع la Hollande الفوق، ونص يهدروا فرنسي. وانت كيف راك يعني تحكي مع الناس، مع البشر؟ bien، on parle français هكذا bien، مش fort fort، بصح نلقى راسي bien، ندخل الحانوت نشري، نهدر معاه عادي، restaurant، بلاصة، فهمت؟ تسمى فرنسي. اه، فرنسي برك. par exemple تقول واحد اعطيني طرف، اعطيني الخبز، كيف تقول له بالفرنسي؟ كيف تقولوا اعطيني الخبز؟ تقول له اعطيني خبزه. le pain، هاي باينة، demander un pain. مو عادي، مو عادي، parler français يا خويا. كلمات تاوعنا هذو من هي من البلاد هازينهم. بصح côté flamand mais عندهم لغتهم spéciale واقيلا. انا قلت لك يهضروا اللغة تاع la Hollande. ايه، flamand، اللغة اسمها flamand. شني côté الفوقاني. مليحة هولندا. قريبة ليكم. اه. هولندا قريبة. رحت la Hollande، والله غير رحت لبروكسل. لو اسمها امستردام. يا درا، احكي لي احكي لي. رحت، والله غير رحت، والله ما طولت فيها عامر، واحد الساعة والله. عجبتك؟ مليحة، والله غير مليحة بزاف، ما درتهاش fort fort، نكذب عليك. بلاصة ثماك شغل قدام la gare، استنيت واحد، عاودت هبط، même pas ساعة، والله ما درتهاش fort fort. اسمع، عندك 6 شهور روك داير سبع دول، ولا كاين الناس عندها 10 سنين في اقسم باريس. اقسم بالله يا عامر، قسما بالله ذاك خطر من باريس. ندور ذاك خطر انا واحد عندها واحد 15 يوم، 20 يوم، اقسم بالله دا عنده عام ونص وانا عندي شهر ونص. قسما بالله يا باري غير انا اللي ندور فيه، والله ما يعرفهاش. دور زربوطك يا شيخ. اقسم بالله انا ندور فيه، والله ما يعرفهاش. شنو درت بلايص، فهمت كيفاه؟ تما دوك نروح لباري ما تغيبليش، بلجيكا لهنا ثاني، ليون ثاني ما تغيبليش، فهمت كيفاه؟ نمشيها بلا maps عادي. وقول لي، côté flamand شوية بارد شويه، ماهوش كيما بروكسل؟ مازلت ما لحقتش باش انا عامر عندي شهر، والله غير مازال. بديت. هو يقول لك اه. بديت تشتي دوك. اليوم نهار طول يتصب المطر، الدنيا مسحبه، تصب المطر. شني ما كانش البرد، البرد بدي demi-manches عادي. الله ربي يوفقك ان شاء الله. وش هو الهدف تاعك من الغربة هذه؟ ان شاء الله خويا، ان شاء الله. وش هو الهدف تاعك يعني من هذه الغربة يا معاذ، كما نقولوا احنا؟ والله غير انا مع عامر، الواحد ان شاء الله يريق الكواغط برك، هذا مكان. ان شاء الله، ان شاء الله، كواغط. والله غير هذا. دوك وقت الخدمه، دوك الخدمة والماني واسبانيا عيطت، كواغط يجوا وحدهم. ما يجيوش وحدهم يا عامر، والله ما يجيو. قلت لك الماني، لازم يكون عندك الماني باش تهبط لاسبانيا، patronat وكذا ومن. زواج ولا خدمه، ايه، قال لك تشوف تاع فرنسا هذوك تحير، بنات تاعنا عامر فيلم. الله. اقسم بالله غا فيلم فيلم، تسلكك بصح كايني قابلها عادي. اقسم بالله تشوف بناتهم هذوك لم يهبطوا زعما توانا في الصيف ومن. هذه. والله يا عمر ما نزيد عليك كلمة. قول لي، احكي لي على اخوي. انفيرس، على بلجيكا، على الحياة. فاح حبسنا ها. احكي مليحة. لي. لهنا عامر كاين غير diamant. اه، كاين diamant ثم. والله غير diamant لهنا. يا خويا يا خويا. والله غير diamant. جماعة من ليون، من باري، يطلعوا يخطفوا، يعاودوا يهبطوا. يا حبيبي، طلعوا خطفوا ثم. والله غير يطلعوا يخطفوا يهبطوا. ويخطفوا ال diamant. يطلع يدي سنسلة، والله يخطفها له من رقبته، هو من ليون، والله يطلع لنهار ولا يخطفها من، يعاود يركب TGV ويهبط ليون. يا لطيف يا لطيف، يخطفوه. اه. مساكن، ربي يكون معاهم. والله غير يخطفوا. مليحة. او خويا، شوف معاد، كي يكونوا عندك شوية دراهم زايدين، حاول انك تهبط لاسبانيا ان شاء الله، دير بروفا ثم، فاهم؟ ان شاء الله ان شاء الله خويا. والغربة هذه تغمض عينيك، تلقى روك عندك عام، عامين، ثلاثة، بلا ما تجيب الاخبار. والله يا ليامات ما تحسلهم، والله ما تحسلهم ليامات. على الاقل تكون عندك بروفا ولا باترونة في اسبانيا، يسمى تكون يعني عام تغمض. bien، ان شاء الله ان شاء الله، منا لشتا نمشيوها عامر بربي ان شاء الله. وخالط الناس اللي تخدم، خالط الناس اللي تبكر، خالط على الناس اللي تحكيك على ال business، خالط الناس اللي تصلي. صح.